بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إذا نرحب بكم مجددا في دروس الاهتزازات. نواصل مع المحور الخامس المتعلق باهتزازات القصرية للأنظمة، les oscillations des systèmes forcés. اليوم راح نشوفوا بعد ما شفنا البلان دو كور، اليوم راح نشوفوا l'introduction. On dit qu'un système mécanique ou structure مهما كان un système mécanique ou la structure بناية subit des vibrations forcées chaque fois que de l'énergie externe est fournie. معناه في كل مرة عندي طاقة خارجية نمدوها للنظام هذا pendant les vibrations، أثناء الاهتزازات نعطوا له طاقة، وهو يهتز حنا رانا نعطوا له طاقة. L'énergie externe peut être fournie soit par une force appliquée type force, soit une excitation de type déplacement imposé، وأيضا الثالثة مش مكتوبة هنايا، أيضا de type accélération كيما لو بالور. إذا هذا الإنرجي تقدر تجيب بسبب soit une force soit un déplacement soit un بالور ولا accélération. من بعد تفهموها كي نقول لكم بالور، من بعد إن شاء الله نشرحوه وتشوفوا مثال عليه. عفوا. L'excitation appliquée, force ou déplacement ou la balloure, peut être de nature harmonique, تقدر تكون harmonique كما قلت لكم، تقدر تكون non harmonique mi périodique، وتقدر تكون aléatoire. الفرق بين harmonique و non harmonique périodique وشنو هو؟ السينيال harmonique هو c'est un signal périodique، بصح ليس بالضرورة ان سينيال بيريوديك يكون ارمونيك. اذا كل ما هو ارمونيك بالضرورة هو بيريوديك، ولكن كل ما هو بيريوديك ماشي بصح يكون ارمونيك. الارمونيك هو حاجة سينيزويدال وخلاص، سينوس بيريود ولا الكوسينوس كيف دو تيب سينيزويدال، هذا نسموه ارمونيك. ويقدر يكون، وطبعا هو بيريوديك، بصح يقدر يكون نو هارمونيك وبيريوديك. اذا ماشي كل ما هو بيريوديك هو هارمونيك، ويقدر يكون الياتوار عشوائي. الفائده سينيال الياتوار يدرس بالاحصائيات. اجي نروحوا للاحتمالات. سينيال الياتوار ندرسوه بلا بروبابيليتي، ما ندرسوهش لانه موش ديترمينيست، ما عندنا حتى حاجة معادلة رياضية واضحة. إذا نروحوا للاحتمالات. La réponse d'un système à une excitation harmonique est appelée réponse harmonique. Donc عندنا un système نعطوا له excitation harmonique، هو يبدأ يهتز، نعطوا له excitation harmonique ومن بعد هو يبدأ يهتز، وهذاك الاهتزاز نسموه la réponse. C'est une réponse harmonique. وعلاش؟ لأنها due à une excitation harmonique، لأنها بسبب تحريض خارجي harmonique. Sous une excitation harmonique, la réponse du système sera également harmonique. مفروغ منها هذه. في هذا الشابيتر حنايا كما قلت لكم، مادام راح نشوفوا ريبونس ان فورس، هذا المقطع مختص كي تكون ليكسيتاسيون دو تيب فورس، وشنو هو؟ نبقاو دائما توجور هارمونيك. اذا ان ديغري دو ليبرتي لي زيكسيتاسيون هارمونيك يكونوا دو لا فورم سوا F0 كوسينوس اوميغا تي، F0 sinus اوميغا تي، ولا F0 exponentielle G اوميغا 2 تي. هذو كلهم représentent des excitations harmoniques. Si la fréquence d'excitation coïncide avec la fréquence naturelle ou la fréquence propre du système, la réponse sera très grande. واش معنى هذه اخواني الكرام؟ انتم على بالكم باللي اي سيستم اي اوسياتور عنده لا فريكونس بروبر، عنده اوميغا 0، نعرفوها كاع على راسين دو كا 0 sur M0. والسيستم كي يكون فورسي راه يتعرض لإون فورس هارمونيك، معناها عندها فلا فريكونس تاعها. اذا كاينه لا فريكونس ديكسيتاسيون، كاينه لا فريكونس ديكسيتاسيون، وكاينه لا فريكونس تاع بروبر تاع السيستم. اذا كانوا متساويين ديروا في راسكم لي لومبليتود دي فيبراسيون تكون كبيره بزاف، وهذا يشكل اولا خطر عن النظام. اذا كان اهتزازات كبار بزاف ممكن يتعرض للوندوماجمون، يتكسر.
وممكن حنا نستغلوا لا ريزونانس كيما في لا كومونيكاسيون في الاتصالات. على بالكم باللي باش تقبض بكري القناه لازم تطيح في لا ريزونانس. اذا لا ريزونانس سي ان فينومين وين حنا احيانا نحبوا نيفيتيوه، واحيانا سي ان فينومين حنا نستغلوه لانه يساعدنا. المهم المعلومه لازم تشفع عليها الان وترسخ في ذهنك، هو انه اذا كان لا فريكونس ديكسيتاسيون تساوي لا فريكونس بروبر ولا لا فريكونس ناتورال، ديروا فراسكم باللي لا ريبونس دي فيبراسيون تكون كبيره بزاف، وبالتالي هذا الشيء احيانا يكون خطر واحيانا نحتاجوه نستغلوه pour d'autres utilisations. Cette condition appelée résonance, هذه نسموها la résonance, doit être évitée pour éviter la défaillance du système. Bien sûr هذه في منظور les mécaniciens، في منظور les maintenanciers، في منظور الجيني سيفيل، لكن احيانا في منظور la communication نحتاج la résonance pour transmettre l'information. Les vibrations produites par une machine tournante هنعطي لكم امثله. كاين دي فيبراسيون تجو بسبب ان ديزيكيليب في لي ماشين تورونت كيما لي توربين، كيما هادو كلهم يديروا دي فيبراسيون بسبب لو بالور. Les oscillations d'une grande cheminée due à l'excitation des turbulents du vent، معناها ممكن الريح كيدير دي توربولون كي دي فيبراسيون في الشوميني تاعنا، في الشوميني تاعنا. Le mouvement vertical d'une automobile sur une chaussée sinusoïdale كي تكون طريق متموجة راح دير اهتزازات في السيارة، sont des exemples de vibrations excitées d'une manière harmonique. إذا هذو كلهم يمثلوا أمثلة حقيقية تاع les excitations harmoniques. دوك نشوفوا واش معناها اكسيتاسيون هارمونيك. على جال لازم تفهموا واش معنى اكسيتاسيون هارمونيك باش نقدروا نوصلوا الدرس نتاعنا. اذا لاحظوا معايا هنا السيارتين هذو كنا شفناه المثال هذا من قبل في لوكا امورتي، ثم ركزنا على الجانب تاع لامورتيسمون، الان نركزوا على الجانب تاع الاكسيتاسيون. هنا الاكسيتاسيون دي فيبراسيون شكون هي؟ الارضيه، هو التموج نتاع الارضيه. وهذا التموج اولا هو سي اون اكسيتاسيون هارمونيك، هذه واحده. اثنين هو دو تيب ديبلاسمون، اجل هو يكري ديبلاسمون في الروضه في العجله ثم تصرح اهتزازات بسبب هذاك الديبلاسمون. اذا هذا اولا تيب ديبلاسمون كمثال. ثانيا تموج الطريق يكون على شكل سينوس، دونك على شكل هارمونيك. اذا هذا هو الموديل تاعو، علمناكم هضرنا باللي دائما حنا نخرجوا الموديل. اذا هنا لي فيبراسيون تاع السياره هذه تجي بسبت ان ديبلاسمون. دونك ليكسيتاسيون هنايا راهي دو تيب ديبلاسمون، الروضه يصرا فيها ان ديبلاسمون، وهذاك لو ديبلاسمون هو اللي يكري لي فيبراسيون، وهذا لو ديبلاسمون يكون سو فورم سينوزويدال دونك هارمونيك. هنا لو بالور شوفوا معايا هنايا، كان تلاحظوا معايا، عفوا ندير لازر هذاك، عفوا غلطت. شوفوا معايا هنايا هذا بالاحمر هنا، هذاك ستان بالور. دونك الروتور تاعنا شغل ما يدورش مليح، يدور شغل ما يدورش دوران. هذا يكري دي فيبراسيون في الروتور ويكري فيبراسيون في لا ماشين كامله. اذا معظم او تقدر تقول كل لي فيبراسيون في لي ماشين تورنونت سون دو او بالور، وهذا نسموه تيب اكسيليراسيون. بعد تشوفوا على كي نشوفوا لا فورمول تاعو تفيقوا بلي هو اكسيليراسيون. والاكسيليراسيون مثل اون فورس كيما نقولوا بالمناسبه. رجع عندكم ام اكس 2 بوين سي اون فورس، دونك اون ماس تعطي لها اون اكسيليراسيون وتهتز بسبتها، دونك هذه تيب لاكسيتاسيون سبتها تيب اكسيليراسيون، لانه لاكسيليراسيون بسبب وجود اون ماس تحول اون فورس. ام اكس 2 بوين سي اون فورس، كا اكس سي اون فورس، واش عندنا ثاني سي اكس بوين سي اون فورس، الو كاع سون دي فورس. المهم اكزومبل دو فيبراسيون اكسيتي دون مانيير هارمونيك اللي هو لو بالور. لو بالور نقدروا نمثلوه هنايا مثلا، هاو لو موتور تاعك محطوط فوق الكاوتشو هذاك باش يزون على لي فيبراسيون، ايزولاسيون كونتر لي فيبراسيون، ويمثل امورتيسور، دونك روسور و امورتيسور. وراح تهتز لا ماشين بسبب اون كونسونطراسيون تاع اون ماس ماهيش هوموجين. هنا ما كاش لا كونسونطراسيون هذه،
بصح ما تقدرش ما كاش. هما كاع لي ماشين تورنونت بالمناسبه، كاع لي ماشين تورنونت يديروا دي فيبراسيون ناتوريلمون، سموهم دي فيبراسيون ناتوريل، ما كاش منها حاجه دور ما تفيبريش. وعلاه؟ لانه الانسان ما قدرش يتوصل يخدم حاجه ايديال، يعني تكون لا ماس ريبارتي بطريقه اوموجين بحيث لو سونتر دو روتاسيون يكون حقيقه في مركز العطاله ويدور عليه يعني بطريقه ايديال. دونك كي ما يدورش عليه بطريقه عاديه راح يكونوا هذوك لي فيبراسيون. نمثلهم اون كونسونطراسيون دو ماس بعيده اون ديستونس او على المركز. كيف البالور يقدر يكون الجناح يقدر يفيبري، الجناح يقدر يفيبري ويقدر حتى يتكسر بسبب ان بالور في الرياكتور نتاعنا، في المروحيات نتاع الرياكتور نتاعنا. دونك تكون كاينه مروحيه وحده ثقيله على الاخرين مثلا، دونك يدير لك ان ديزيكيليب ويدير لك دي فيبراسيون ويهتز، ونقدروا هذا كامل هذا الجناح وهذه كتله. اذا الجناح يولي يمثل روسور امورتيسور، والرياكتور يمثل الكتله، والرياكتور هذا يقدر يهتز بسبب ان فورس. هذا لا فورس المشكل تاعها هو ام غاما مثلا، بسبب كونسونطراسيون تاع اون ماس راكم تشوفوها لهنا، بسبب لا كونسونطراسيون دون ماس في فرياشه معينه في مروحيه معينه تسبب لك دي فيبراسيون، وهذه يسموها اكسيتاسيون دو تيب بالور ولا تيب اكسيلراسيون نفس الشيء. بعد ما شفنا انواع تاع لي زيكسيتاسيون هارمونيك، شفنا ديبلاسمون وشفنا بالور. فورس تيب فورس يعني واضح جدا، الفورس اللي ابليكي فورس حنا نطبقوها باش يفيبري، نستعملوها في عده اماكن. الان انا واش ندير؟ كان يفترض انه ندير انتروداكسيون وحدها وندير اكسيتاسيون وحدها، انا نسيت تقدمت. اذا الفيديو يحبس هنا في انتروداكسيون و اكسيتاسيون هارمونيك، اللي ارجع في فيديو اخر وحده باش نهضر على ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. اذا الى ذلكم الحين استودعكم الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.